أحبابي المشاهدين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، ومرحبا بكم كيف العادة في القناة ديالكم افيتو immobilier كازابلانكا. كيف ما عوداتكم ديما la chaîne ديالنا تجيب لكم ديما الجديد. فاليوم الثاني ان شاء الله جبنا لكم واحد l'offre très spéciale. فقبل ما نبداو هاد la vidéo، ما تنساوش الضغط على الجرس وكذلك تشتركوا معنا بالقناة وتفعلوا الجرس باش يوصلكم ديما الجديد ديال هاد القناة ان شاء الله. فكيف ما عودتكم القناة ديالنا ديما تجيب لكم عروض جميلة بزاف. اليوم كي كتشوفوا من قلب هاد ال quartier الجميل جدا واللي العشاق ديالو بزاف، فحاولت اليوم نجيب لكم appartement فيها ثلاثة ديال les chambres. الناس اللي متبعيني، كنت déjà صورت لكم témoin ديال واحد le studio في هاد le projet. فاليوم ان شاء الله صورت لكم واحد l'appartement فيها تقريبا كبيرة تبارك الله، فيها presque 245 مترو، يعني فيها presque ربعة، ثلاثة ديال les chambres، نقولوا ربعة وعاد personnel ديال الخدامة. Alors هاد ال projet الغزال اللي عليه la demande بزاف وتبارك الله اللي تباعت فيه بزاف ديال l'appartement، وصلوا تقريبا باعوا في ال première tranche وال deuxième tranche، وكذلك دابا بداو في la troisième tranche. La troisième tranche اللي هي en face، اللي هي au fond هذاك la tour اللي فيه des appartements كبار تبارك الله، يعني فيهم les deux chambres و les trois chambres وكذلك les quatre chambres وفيه حتى les studios. فكي كتشوفوا الجمالية ديال هاد le projet، فما شاء الله جميل بزاف. كيف قلت لكم، دابا راه بداو في ال troisième tranche، يعني تقريبا باعوا فيه 80% ديال les appartements. Alors كيف ما كتشوفوا معايا، هذه هي l'entrée principale ديال هاد le projet زوين. فتبارك الله على هاد ال promoteur اللي معروف تبارك الله، معروف عليه تبارك الله كيدير des projets زوينين بزاف ومعروف عليه بالصدق في العمل ديالو. فما شاء الله، فمن هاد المنبر كنقول له شابو ليك، فحقاش حاول يرسم لينا واحد اللوحة فنية جميلة بزاف اللي جات في quartier كازا فينونس سيتي. فتبارك الله مساحة كبيرة خدا، وهاد المساحة استغلها في هاد اللوحة الفنية اللي ما شاء الله. فأول résidence تقريبا في le projet عندها ثلاثة ديال les ascenseurs، عندها parking وكذلك box. فما شاء الله داكشي زوين بزاف. وكي كتشوفوا كنحاول نصور لكم بشوية باش تشوفوا les matériaux باش مصايب هاد le projet. فغير l'entrée principale، يعني شي invité جا عندك فموفرين ليه هاد الراحة التامة فين يتسناك حتى تهبط عنده. فتبارك الله داكشي كله زوين ما شاء الله. فما نطولش عليكم احبابي، نخليكم تستمتعوا بالجماليه ونبداو في العرض ديال l'appartement. كيف ما شفتوا معايا احبابي، هذه هي l'entrée principale ديال هاد الشقة الغزالة ما شاء الله، شقه كل لوحة فنية وتبارك الله على ال décorateur ديال هاد ال promoteur. فما شاء الله كل حاجة حطها في بلاصتها. فكتدخل l'appartement vraiment كترتاح فيها 100%. فالناس اللي بغات تسكن، فهذه هي شقة الأحلام ديالك اللي فيها جميع المعايير اللي أي واحد كيتمناها تكون في l'appartement ديالو. يعني كيف ما كتشوفوا les matériaux باش صوبوا هاد l'appartement الغزال، فكلها des matériaux اخر ما كاين في السوق، وكلها تقريبا importée من les étrangers. فعلى بركة الله، كي كتشوفوا في l'entrée principale دار واحد la salle d'eau pour les invités، ودار une petite séparation بهذاك le bois اللي كتشوفوا في l'entrée. بعد احبابي ما خرجنا من هذيك من la salle de bain، فنتوجهوا directement تشوفوا هاد le placard دارو provisoire هنايا، يعني تقدر دير فيه plein de choses. عطا الله ما يدار في les placards. فتبارك الله النساء المغربيات عارفين ما يديروا ان شاء الله تما. فكي كتشوفوا اللي عجبني في l'appartement انها تقريبا نص ديالها كله فيه le bois، يعني le bois شي حاجة زوينة تكون عندك في الدار، يعني العين ما كتعياش من الشوفه ديالو. Alors كيف شفتو قدامكم هذيك l'entrée principale، هذيك واللي حداها la salle de bain، و plus هذاك le placard اللي دار، وداروا une petite séparation بهاد ال décoration اللي كتشوفوا ب le blanc. فكي كتشوفوا هذه هي المساحة ديال le salon. فتبارك الله قدروا يخرجوا double salon، داروا فيها salon moderne، فكل الذوق ديالو على حسب اي واحد كيفاش بغى يفرش. فانا حاولت نصور لكم témoin ديال هاد la résidence، فهما فرشوها بهاد الطريقة وتبارك الله عطات واحد الجمالية لهاد l'appartement، جمالية زوينة بزاف. فكي كتشوفوا le salon فين محطوط بشكل جميل، en face ديالو la salle à manger، وعاد داروا واحد الكليسه اخرى en face le salon، وكذلك عندك la télé en face معاه. و l'avantage ديال le salon عندك l'accès directement ديال واحد la terrasse تبارك الله ما شاء الله كبيرة، دايرة ب l'appartement كلها، يعني presque كتبان لك كازا كلها تبارك الله. فانا كنحاول نصور لكم بشوية باش تشوفوا la décoration ديال هاد l'appartement كيفاش مفرشه ما شاء الله. كيف كنقولوا اللي ما شري يتنزه، يقدر ياخد plan، ياخد اي حاجة يقدر يضيفها في l'appartement ديالو. فما شاء الله حبابي نخليكم تستمتعوا ان شاء الله بهاد le salon ونكملوا la vidéo ديالنا. من بعد ما استمتعتوا معايا بالجماليه ديال le salon، حاولت نخرجكم لهاد la terrasse الزوين ما شاء الله، اللي كيف كتشوفوا الجمالية ديالو ولا الاطلاله، ف vraiment le calme total. وكي كتشوفوا معايا la terrasse ديال هاد l'appartement قداش داير ب l'appartement كامل، فما شاء الله داكشي زوين بزاف، كله كله داير ب l'appartement. La terrasse تبارك الله كبير، يعني تحط فيه اي حاجة بغيتي. وكذلك دايرين هاد les plantes partout اللي هي déjà ندوزين ليها l'installation ديال l'arrosage automatiquement. فنخليكم احبابي تستمتعوا بالجماليه ديال la terrasse ونكملوا ان شاء الله. من بعد احبابي مني استمتعنا بالجماليه ديال le salon وكذلك المنظر الجميل اللي كنطلو منه من la terrasse، فتوجهت بكم directement la cuisine اللي تبارك الله cuisine كبيرة، وكذلك حتى هي عندها l'accès la terrasse. فكي كتشوفوا هاد la cuisine يعني تبارك الله كي فيها من جوج جهات، عندها l'arrangement ديالها من هاد les placards من هنا ومن هاد ال côté، وكذلك دايرين فيها l'installation ديال ال machine à laver و lave-vaisselle وكذلك le frigo. يعني لاحظتي راه كاينه l'installation ديال le frigo تما، وداروا un autre وحده اخرى كاينه هنايا. وبالنسبة l'avantage اللي كاين في la cuisine، هو كاين واحد le petit chambre داروه chambre personnelle ديال chambre ديال الخدامه، راه كيف كتشوفوا دايرين ليها la salle de bain ديالها بوحدها، وكذلك حتى هي عندها l'accès la terrasse. كتشوفوا هذا هو la douche ديالها، ف vraiment زوين داكشي تبارك الله ما شاء الله زوين بزاف. Alors هذا هو le coin ديال الخدامة، une petite chambre داروا ليها. Et après كنحاول نصور لكم بشوية باش تشوفوا la cuisine كيف عامله، فزوينه تبارك الله، جات en face مع le salon. يعني les critères ديال هاد l'appartement الا لاحظتوا معايا، فاش كتدخل من la porte principale كتلقى en face ديالك le salon، et après على اليسار ديالك كتلقى la cuisine. ودابا ان شاء الله غادي نمشيو les chambres. على ما اظن هنا كاينه la suite parentale، وهي تقريبا هنا l'avantage اللي داروا في هاد les appartements. يعني l'architecte تقريبا chaque chambre دار لها suite parentale ديالها، دار ليها salle de bain، يعني كاينين 3 ديال les suites. فهذا un avantage زوين، يعني الانسان ما يحتاجش يخرج كاع les salles de bain اللي على برا، chaque chambre عنده la salle de bain ديالو في وسط la chambre. وكي كتشوفوا هذا هو la chambre royale، و ça dépend كل غادي يختار. فاش غادي نشوفوا les chambres بثلاثة، وديك الساعة كيبقى le choix ديال الناس ديال l'appartement، الواجهة اللي بغاو كيختاروها، يعني يقدر يختاروا هاد الواجهة. وكاين un autre chambre غنخليتو لكم هو الاخر جا في l'autre côté حدا le salon. فكي كتشوفوا احبابي هذا هو ال dressing او البلاكار ديال هاد la chambre، غرفة الوالدين او la suite parentale. فتبارك الله les matériaux باش مصايبين كلشي اخر ما يكون في السوق. ومن ناحية الشمس ف l'appartement مشمشه من الصباح حتى العشية، لانها كتكون من 3 ديال الواجهات، فما شاء الله. Appartement غزال تبارك الله، غزال غزال. انا كنصور وكنستمتع بالجماليه ديالو حقاش vraiment عجبني بزاف. فتباعوا بزاف ديال les appartements في هاد le style، فتقريبا ما بقاش بزاف ديال هاد les appartements بهاد les critères. فتبارك الله وصلوا في هاد la troisième projet presque 70% ديال المبيعات اللي تباعوا ديال هاد les appartements بهاد le style. فنخليكم احبابي تستمتعوا بالجماليه ديال هاد la chambre. فكي كتشوفوا في l'entrée كاينين des placards، وكذلك في en face مع le lit كاينين des autres placards اخرين. Alors هنا كتبقى la salle de bain ديال la chambre، فاختاروا يديروا فيها un baignoire. فكي كتشوفوا les matériaux فكلهم اخر ما كاين في السوق. كنعاود نكررها لكم فحقاش vraiment هاد le promoteur تبارك الله معروف بالاتقان ومعروف تبارك الله، عنده client ديالو خاص، فما شاء الله فتبارك الله عليه. كنحييه من هذا المنبر وكنقول له برافو ليك، احسنت يا معلم. فنخليكم يا احبابي تستمتعوا بهاد الغرفة وننتقلوا للغرف الاخرين ان شاء الله. من بعد احبابي ما استمتعتوا معايا بغرفة الوالدين، غنوجهكم la chambre des enfants. فتبارك الله حتى هو ال chambre زوين. هانتوما كي كتشوفوا le décorateur ديالو حاول يصايب هاد اللوحة الفنية، فما شاء الله عليه. ف vraiment chambre royale حتى هو، ف chambre غزال ما شاء الله. Alors حتى هو ب la salle de bain ديالو، وكذلك ب les placards ديالو، وكذلك عنده l'accès la terrasse. فهي نتوما كي كتشوفوا كنحاول ناخذ لكم les surfaces ديال او الزوايا ديال la chambre كاملها باش تشوفوا المساحة ديالو. ف vraiment مساحة فيه كبيرة، تقدر دير فيه جوج ديال les lits، ولكن مادام عندك 3 ديال les chambres فتقدر دير chaque اللي عنده ثلاثة الوليدات فيقدر كل واحد ياخذ البيت ديالو. ف نخليكم تستمتعوا بالجماليه ديال هاد la chambre ديال les enfants ونكملوا ان شاء الله. La salle de bain كيف شفتوا. فهي فيها douche à l'italien، هذا un avantage. فعندك le choix، عندك كاين les salles de bain اللي فيهم baignoire وكاين les salles de bain اللي فيهم douche italien، فكيبقى اختياري فين بغيتي تستعمل اي واحد تستعملو. فمن بعد ما سالينا من غرفة الوالدين وغرفة الاطفال، غنتوجهو directement la dernière chambre اللي هي كي كتشوفوا راه جات au fond حدا le salon. فعلى بركة الله نمشيو نشوفوها مجموعين. شفتوا معايا احبابي المشاهدين، هذه هي la chambre الاخرى اللي غادي نشوفوا ان شاء الله في هاد l'appartement اللي تبارك الله ما شاء الله appartement جميلة بزاف. نعاود نذكركم بالمساحه الاجمالية ديالها، فيها 245، فاكيد كنتكلم لكم على المساحة الاجمالية يعني بلا تيغاس وكذلك les habitables. فبالنسبه les habitables غتكون فيها 145 les habitables و le reste كله ديال la terrasse، يعني غتكون واحد 100 متر ديال la terrasse. Alors كيف شفتوا معايا la terrasse راه دايرة ب l'appartement كامل. وهذه la chambre الثالثة اللي فيها كذلك حتى هي فيها حمام وفيها salle de bain ب douche italienne، وكذلك عندها accès la terrasse. يعني كيف شفتوا معايا l'appartement راه فيها ثلاثة ديال الواجهات، يعني واجهه كتشوف la ruelle principale اللي غادي ندخلوا ليها دابا، و la ruelle، وبالنسبة la façade الثانية كتشوف الجرده فين اللي هي من جهة الصالون، وبالنسبة la façade الثالثة كتشوف حتى هي l'espace de jeux ديال les enfants. فهي اللي من جهة la chambre ديال les parents وكذلك من غرفة الاطفال، هذيك هي la façade الثالثة. فانا حاولت نخرج باش تشوفوا معايا المساحة ديال la terrasse تبارك الله partout. فقبيله صورتها لكم من le salon من لهيه، فانا جيت تاني من هاد ال côté باش تشوفوا المساحة ديال هاد la terrasse. فما شاء الله تيراس كبير بهاد les plantes وبهاد الجمالية، و vraiment جا في هاد الموقع اللي كله تبارك الله calme، فيه le calme vraiment total. وكذلك les commerciaux فكلشي قريب ليك، كاين كارفور، كاين كذلك مارجان، وكذلك فهو ان شاء الله à bientôt غادي تحلوا فيه بزاف ديال les restos les cafés. وحتى بالنسبة le mall فما بقاتش ليه presque باقي لا même 2 mois باش يتحل le nouveau mall ديال le projet كازا اونفا. فاحبابي ما نطولش عليكم، نتمنى يكون عجبكم العرض ديال اليوم، ما تبخلوش معنا ب les likes ديالكم. وبالنسبة le prix فهو هاد le projet كي à partir de هنا كيبيعو ب 20 27000 ال mètre carré à partir.